بعد الطلعات الجوية الصينية المتكررة والمستفزة فوق الأجواء التايوانية، تقوم تايوان باستيراد أسلحة ومعدات قتالية من أمريكا للدفاع عن نفسها بإمطار الأراضي التايوانية بوابل كثيف من القذائف، مما أصاب الدفاعات التايوانية بأضرار بالغة. لا يمكن لك أبدا عزيزي المشاهد أن تستمتع بالأحداث الحربية على الخريطة قبل أن تعرف تاريخ وجذور الصراع الإمبراطوري بين الصين وتايوان، والذي سوف نسرده لك بطريقة شيقة ومختصرة جدا، ولكنها مليئة بالمعلومات المفيدة لتتكون لديك فكرة واضحة عما يدور على الأرض هناك. شاهد الفيديو حتى النهاية، فهناك معلومات وأحداث شيقة ستفيدك بكل تأكيد. هيا بنا لنبدأ. يكمن جوهر الصراع بين الصين وتايوان في حقيقة أن بكين ترى تايوان مقاطعة منشقة سيعاد ضمها إلى البر الصيني في نهاية المطاف. وبالعودة إلى بداية الحكاية، فقد تمت الإطاحة بسلالة تشينغ الإمبراطورية، والتي حكمت الصين لما يقارب 2000 عام من قبل مجموعة من الثوار عام 1911، حيث تأسست جمهورية الصين في هذا العام. مرت بعدها الصين بفترات متعاقبة من حكم أباطرة الحرب والغزو الياباني للبلاد خلال الحرب العالمية الثانية، وصولا إلى الحرب الأهلية بين الكوميتانغ والشيوعيين. كانت الصين في تلك الفترة تحكم من قبل الحزب الواحد، حزب الكوميتانغ. اندلعت حرب أهلية ضروس في الصين أكلت الأخضر واليابس، وبعد مواجهات عنيفة بين الطرفين هزمت قوات ماو تسي تونغ الشيوعية قوات الكوميتانغ بقيادة الزعيم تشيانغ كايشيك آنذاك، فهرب على إثرها تشيانغ وبقايا حكومة ما يعرف بالكوميتانغ إلى تايوان عام 1949 وجعلوها مقرا للحكومة. وفي هذه الأثناء قام ماو تسي تونغ بإعلان قيام جمهورية الصين الشعبية على أراضي الصين الحالية، وأعلن نفسه رئيسا للبلاد. وبالعودة إلى ما كان يجري في تايوان في هذه الفترة، فقد كان هناك مد ثوري يطالب تايوان بالاستقلال عن جمهورية الصين الأم بشكل رسمي، بالإضافة إلى التهديدات القادمة من قبل الشيوعيين في الصين. كل هذا دفع نظام تشانغ إلى انتهاج نهج ديكتاتوري حتى عام 1987، عندما ظهر ما يعرف تاريخيا بالفزع الأبيض لقمع أي معارضة سياسية في الجزيرة ضد نظام تشانغ الحاكم، حيث تم إعدام واعتقال قرابة 140 ألفا من سكان تايوان بتهمة مناهضة سياسات الكوميتانغ ومساندة الشيوعية. بعد هذه الأحداث الدموية واجه تشانغ مقاومة من السكان المحليين المستائين من الحكم الاستبدادي، وتحت ضغط متنامي من حركة ديمقراطية متنامية بدأ بالسماح لعملية التحول الديمقراطي، مما أدى في النهاية إلى انتخاب تشين شوي بيان أول رئيس من خارج حزب الكوميتانغ في الجزيرة عام 2000. ومنذ ذلك التاريخ حتى الآن تعاقب على حكم تايوان عدة رؤساء ممن يؤيدون الانفصال عن الصين بشكل واضح، مما دفع الصين في عام 2004 إلى إصدار ما يسمى بقانون مناهضة الانفصال، والذي ينص على حق الصين في استخدام الوسائل غير السلمية ضد تايوان إذا حاولت الانفصال عن الصين. وفي هذه الأجواء والتوترات زادت النزعات الانفصالية لتايوان مدعومة من الغرب وأمريكا، مما يترتب عليها ازدياد المخاوف كثيرا من غزو صيني محتمل لتايوان لإعادتها عسكريا إلى الصين بشكل نهائي. فلننتقل الآن إلى سيناريو المعركة المحتمل فيما لو حدثت هذه المواجهة. قبل البدء بالفيديو فضلا لا تنسى دعمنا بالاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وترك مقترحاتك في التعليقات. مشاهدة ممتعة. عندما قمت بمقارنة بين الدولتين عسكريا أبهرني التفوق الصيني بشكل كبير، يمكنك فقط أن تتخيل الفارق الكبير. فتايوان تعداد سكانها 24 مليون نسمة، ولديها 170 ألف جندي نشط في الخدمة العسكرية. أما الصين فتعداد سكانها 1,400,000,000 نسمة، وعدد جنودها النشيطين في الخدمة هو 2 مليون جندي، حيث تحتل الصين المرتبة الثالثة عسكريا في العالم، أما تايوان تأتي في المرتبة 21. ولكن تبقى الأعداد لا تمثل شيئا أمام الصبر والثبات في المعركة، ولنا في معارك المسلمين الأولى ضد قريش خير دليل. فلننتقل الآن إلى أرض المعركة. مشاهدة ممتعة. بعد الطلعات الجوية الصينية المتكررة والمستفزة فوق الأجواء التايوانية، تقوم تايوان باستيراد أسلحة ومعدات قتالية من أمريكا للدفاع عن نفسها. وكسبب مباشر للحرب تقوم تايوان بإعلان انفصالها بشكل رسمي عن الصين، مما يستدعي ردا صينيا لاستعادتها ولو بالقوة. فتقوم الصين بالتحشيد عسكريا على طول الحدود البحرية، وتستنفر سفنها الحربية في البحر لتحوم بشكل متواصل حول جزيرة تايوان استعدادا لساعة الصفر، كما تتأهب القوات الجوية والطيران الحربي. أما على الطرف التايواني
فتقوم الحكومة التايوانية بتنصيب أنظمة الدفاع الجوية التي استلمتها مؤخرا من أمريكا، وتستنفر جيشها البرية والبحرية والجوية بشكل كامل استعدادا للمعركة، وتقوم باستكمال حفر الخنادق بوتيرة أسرع من قبل على طول حدودها بشكل كامل. في ساعات الفجر الأولى تنطلق الأوامر من الرئيس الصيني شي جين بينغ للجيش الصيني باجتياح شامل، ومن فورها قامت رجمات الصواريخ والمدفعية الصينية بإمطار الأراضي التايوانية بوابل كثيف من القذائف، مما أصاب الدفاعات التايوانية بأضرار بالغة. أتبعت الصين هذا الهجوم الأرضي طلعات جوية مكثفة من الطيران الحربي، والذي دمر أعدادا كبيرة من الدفاعات الجوية للتايوانيين، ورغم محاولات تايوان التصدي للطيران الحربي وإسقاط عدة طائرات، إلا أن ضخامة السلاح الجوي للصين حال دون نجاح تايوان في الحفاظ على أجوائها نظيفة ومحمية من الطيران الصيني. شعر عندها الجنود التايوانيين بأن القيامة قد قامت، رغم أن المعركة كانت في بدايتها، حيث بدأ الفوج الثالث من الهجمات، وكانت هذه المرة بحرية. فقد قامت السفن الحربية بقصف السواحل التايوانية، وبعد تأمينها بشكل كامل قامت بإنزال الجنود على الساحل ليبدأ الاجتياح البري مدعوما بغطاء جوي كثيف. ولكن رغم كثافة أعداد الجيش الصيني، إلا أن التجهيزات الدفاعية والدفاعات الإسمنتية التي جهزها التايوانيين بالإضافة إلى الخنادق التي حفروها وملؤوها بالماء تسببت في تأخير الاجتياح البري، لتبدأ بعدها القوات المدافعة بالهجوم على الجيش الصيني الذي نزل على الساحل، وقاموا بقتل أعداد كبيرة منهم، ويعود ذلك إلى التحصينات التايوانية المجهزة مسبقا بشكل جيد، وانكشاف الجنود الصينيين واصطيادهم بكل سهولة. ولكن التايوانيين لم يدركوا أنهم وقعوا في شرك الخطة الصينية لاستدراجهم خارج تحصيناتهم الدفاعية، فما أن خرج الجيش التايواني ليلاحق أفراد الجيش الصيني حتى يتفاجأ بالموجة الثانية من الهجوم، فقد استطاعت الحربية الصينية اصطيادهم بسهولة بعد خروجهم من خلف التحصينات، وقاتلت منهم الكثير، وتم أسر البقية الذين بقوا على قيد الحياة من قبل جنود البحرية الذين وصلوا كدفعة ثانية داعمة للاجتياح البري، لتعلن بعد ذلك تايوان الاستسلام والانصياع للحكم الصيني الذي نجح باستعادتها إلى أراضيه من جديد. كانت هذه الأحداث هي وجهة نظرنا للمعركة فيما لو اندلعت، فما رأيك أنت؟ اكتبها لنا في التعليقات فنحن نقرأها جميعا، ولا تبخل علينا بالإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة حتى نقدم لك المزيد والمزيد بإذن الله. لكل من وصل إلى هذه اللحظة من الفيديو شكرا لك من القلب، ضع رقم 1 في التعليقات لكي أتعرف عليك وأشكرك بنفسي لأنك تدعمني كثيرا. أستغفرك اللهم وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.